السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي متابعين وفانزات قناة هانو مود؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير دايما يا رب وبصحة وعافية. الحر هجم علينا، فمن واجبنا احنا كقنوات بتنزل اكلات ان ننزل اكلات تناسب الوقت اللي احنا فيه. فباذن الله منزله لكم اكلات خفيفة النهارده ان شاء الله، بحيث ما توقفش كتير في المطبخ وولادك يرضوا ياكلوا الاكل ما يبقوش متضايقين ان هو تقيل. وصفتنا النهارده عباره عن مكرونه كربونارا، هنشوفها عامله ازاي، وبانيه على طريقه هانو مود بطريقه جديده. يلا بينا نشوف الوصفات، يلا بينا تابعوني. بسم الله الرحمن الرحيم. زبدة هنسيحها على النار زي ما احنا شايفين، وهننزل بيها او فيها بقطع اللحم من حته، بتبقى حته ناعمه كده زي ما احنا شايفين مقطعينها رفيع. وممكن نستعيض عن اللحمه الناعمه دي بقطع بسطرمه لذيذه جدا وخفيفه خالص، مفيهاش اي تركات ولا حركات، بس خلاص تتشوح شويه وبعدين هنشوف هنعمل ايه. هنا عندنا صفار بيضتين، يعني هنجيب البيض ونفصل البياض عن الصفار، وناخد صفار البيضتين ونحط عليهم شوية ملح وشوية فلفل اسود ونربهم كويس بالمضرب اليدوي زي ما احنا شايفين. يبقى صفار بيضتين وعليهم ملح وفلفل اسود، وبعدين هنضيف لهم شوية كريمة لباني او قشطة متدوبة بلبن زي ما احنا اهو، ونربهم مع بعض كويس قوي. لذيذه وخفيفه جدا، هتعجبكم خالص. بعدين بقى لا صلصه ولا اي حاجه، خفيفه وجميله وتاكلوها بالهنا والشفا في الحر ده. اهي جبنه رومي مبشوره هنضيفها عليها ونقلب. تمام معايا كده، اظن مفيش اسهل من كده. هنا بقى الطاسه اللي كان فيها اللحمه الناعمه في الزبده اتشوحت شويه، وكنا سالقين المكرونه مصفينها ومبردينها، هنحطها عليها نشوحها حاجه بسيطه معاها، نقلبها يعني حاجه بسيطه. وبعدين هنضيف لها الصفار البيضتين بالكريمه اللباني بالجبنه الرومي المبشوره، ونقلبها ونبعدها عن النار على طول، ما نسيبهاش على النار، نبعدها، نقلبها كده اهو ونبعدها عن النار على طول. وخلاص نحطها في طبق التقديم، وكده يكون عندنا احلى مكرونه كاربونارا، اكله ايطاليه خفيفه جميله لذيذه جدا هتعجبكم. ونخش على الطبق التاني، وهو عباره عن هنعمل تشويحه، هنعمل يعني خلطه قصدي تحط على البانيه العادي، وبحيث تبقى تجديد وتغيير والولاد يحبوها وحاجه جديده عليهم ومغذيه. هنا زيت هنسخنه على النار ونحط فيه البصل المتقطع يتشوح شويه، بصل متقطع ونحطه في زيت على النار يتشوح شويه. نكون ساعتها غاسلين الفلفل الالوان ومقطعينه كده برضو جوليانو او يعني شرايح كده بالطول، ونحطه عليه، نضيفه على البصل بعد ما يتشوح شويه. هنشوف دلوقتي مع بعض الخلطه دي اللي هنعملها. نحطها على البانيه بعد ما يتحمر عادي خالص اهو. الفلفل الالوان هيتشوح شويه، بعد ما البصل يتشوح هو كمان هيتشوح شويه على النار. ايوه بقى وبعدين نحط شويه فلفل اسمر، وبعدين شويه شطه ناعمه للي بيحب الحاجه سبايسي، وملح، ونقلبهم مع بعض ويكونوا كده. نسيبهم بقى على النار حاجة بسيطة كده يتشوحوا. هنا بقى يكون عندنا البانيه، اعمليه عادي خالص، تبليه ملح فلفل اسود، انا بحط شويه جنزبيل شويه قرفه معلقه صلصه، وبعدين بضغطه في البقسماط او في البيض الاول وبعدين في البقسماط، وتضغطيه كويس قوي، وبعدين تحطيه في الفريزر 10 دقايق يتماسك، وبعدين تخرجيه تحمريه زي ما انت شايفه كده. دي طريقتي يعني في البانيه، وكل واحد حسب التتبيله اللي بيحبها. بعد ما حمرناه هنحطه كده في الصينيه، نفرده ونحط عليه الفلفل الالوان اللي احنا لسه شايفينه مع البصل وعلى الوش، ونحط عليه شويه الموتزاريلا على كل واحده كده، وندخلها الفرن يا دوبك الموتزاريلا تسيح وبس. خلاص بانيه جديد لذيذ مع المكرونه الكربونارا. يبقى عندنا احلى باستا واحلى سكوندو اللي هو البانيه بالموتزاريلا وفلفل الوان وتغيير وجميل، وموتزاريلا تسيح كده وجميله والولاد يحبوها. والف هنا وشفا، احلى اكلتين في الصيف والحر ده، لا تقف كتير ولا ولادك يقول لك لا على الاكل ولا طبيخ ولا بتاع. يا رب يكون عجبتك.
والف الف مليون مبروك للكابتن علي اخو الكابتن شعبان في اولى اعدادي، نجحوا في اولى اعدادي حبيبي. عقبال يا رب الشهاده الاعداديه والثانوي، وعقبال اخوك بكار اللي في ثانويه يا رب. اهو علي وشعبان، الف مبروك ليكم ما شاء الله تبارك الله، ربنا يحميكم لاهاليكم، وبدعوه مامتكم ان شاء الله ربنا يكمل لاخوكم على خير، وان شاء الله باذن الله التوفيق لكل ابنائنا الطلاب. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. باي باي.